السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم باكسيوب. إن شاء الله dans cette vidéo on va parler على la fonction dérivée ولا باللغة العربية هي الدالة المشتقة. دونك لا ديريفاسيون ولا فونكسيون ديريفي عندها واحد الأهمية كبيرة في دراسة الدوال العددية. C'est-à-dire que la dérivation présente une importance très grande pour l'étude des fonctions. Donc c'est pour cela غادي نعطي واحد شوية الوقت لهاد لا فونكسيون ديريفي كيفاش نحسبوا لا فونكسيون ديريفي. Donc premièrement on va commencer par des définitions. غادي نبداو بواحد التعاريف. Donc هاد les définitions هما هادو. On dit que f est dérivable sur un intervalle i si les dérivables en tout point de i. La fonction qui associe chaque élément de i par f' de x s'appelle la fonction dérivée de f et on la note f'. يعني هادو هما التعاريف اللي غادي نخدمو بهم ان شاء الله في لو كور ديالنا. Donc deuxièmement on va parler un petit peu ندير واحد الرابيل على لي ديريفي ديال لي فونكسيون usuelles. Donc عندنا واحد الطابلو هنايا غنديرو هنايا لا فونكسيون f de x, هنايا لا ديريفي ديالها f' de x وهنايا domaine de définition. ديال f' de x. Donc أول حاجة عندنا هي une constante lambda. Donc une constante lambda la dérivée ديالها هو 0. Domaine de définition ديال f', 0 est défini sur R. D'accord. La fonction usuelle اللي كنخدمو بها ثاني كذلك بزاف هي x. Donc la dérivée ديالها هو 1. Domaine de définition ديال f', donc une constante est définie sur R. عندنا 1 sur x l'hyperbole. Donc la dérivée ديال 1 sur x هو moins 1 sur x carré. Donc il est défini sur R étoile. خاصها x يكون différent de 0, c'est-à-dire يخالف الصفر. La fonction usuelle هي x à la puissance n, x à la puissance n, avec n appartient le n étoile. Donc هذا dérivé ديالها هو n fois x à la puissance n moins 1. Donc هذه c'est un polynôme défini sur R. عندنا la racine, la fonction racine de x. Racine de x, la dérivée ديالها هو 1 sur 2 racines de x. Donc هذه il est défini sur R étoile. R étoile plus خاص هذا l'intérieur ديال la racine خاص يكون positif. Donc les fonctions trigonométriques ولا الدوال المثلثية عندنا sinus x. Donc sinus x شنو هو الديريفي ديالها هو cos x. دونك جيست باش ندير واحد الطريقة باش تعقلوا عليها مزيان. دونك كتكون عندي الدائرة المثلثية ديالي هي هذه الدائرة المثلثية. دونك هنا شنو عندي؟ هنايا عندي سينيس وهنا شنو عندي؟ كوسينيس. دونك لا ديريفي وهنا شنو عندي؟ موان كوس وهنا عندي موان سينيس. دونك لا ديريفي ديال سينيس كنمشي في هذا الاتجاه هذا هو الكوسينيس. دونك كنمشي دائما في هذا الاتجاه ديال عقارب الساعة. فهمتوني؟ يعني كنمشي باتجاه ديال عقارب الساعة باش نعقل على. ففي هذه الحالة عندي الديريفي ديال السينيس هو الكوسينيس والديريفي ديال الكوسينيس هو موان سينيس والديريفي ديال موان سينيس هو موان كوسينيس والديريفي ديال موان كوسينيس هو
هو السينوس. دونك السينوس الديريفي ديالو هو الكوسينوس. دونك إلي ديفيني سور ار. ندوزو الجاي بالتمام كوسينوس. دونك كوس اكس كما قلنا هو هذا الكوس، غنمشي في هذا الاتجاه هذا، نمشي في الاتجاه ديال عقارب الساعه، اش غادي نلقى؟ موان سينوس، موان سين اكس. دونك هذه طريقه باش تعقلوا على لي ديريفي ديال هاد لي فونكسيون تريغونوميتريك. دونك هذه سور ار، ديفيني سور ار. كتبقى لينا داله الظل ولا هي لا طونجونت، طونجونت اكس. دونك هذه لا ديريفي ديالها هو 1 بلس طونجونت اكس كاري، طونجونت كاري دو اكس. داكوغ. اتونسيون هنايا كنديرو هاد الكاري كنديرو على طونجونس، ما كنديروش على اكس، باش تفرقوا ما بين طونجونت. هاد الكاري خصو يكون على الطونجونت، ما يكونش على اكس، باش ما توقعوش في الخلط. دونك هذا ديفيني. دونك هاد لا فونكسيون elle est définie sur R moins هاد الأطراف هادو اللي هما بي سور 2 بلس كا بي، moins بي سور 2 بلس كا بي avec K appartient Z. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال الدالة ديال الظل، لأن عندي هنايا طونجونت كاري دو اكس. دونك هذا هما الجدول ديال الدوال الاعتياديه، هذا خصنا نحفظوه باركور، غادي نحتاجوه بزاف، وهو لا باز باش غنديروا لي ديريفي ديال لي فونكسيون كومبلكس. دونك ندوزو الباراغراف الاخرى اللي كتكلم لنا على لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي، لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي او العمليات على الدوال المشتقة، العمليات على الدوال المشتقة. دونك كاين بزاف العمليات اللي غادي نشوفو. اول عملية غادي نشوفو هي لا صوم او الجمع. دونك العملية الاولى هي عملية الجمع. دونك الا كان عندي اف وواحد لا فونكسيون جي ديريفابل، دونك لا ديريفي ديال لا صوم هو dérivée ديال f prime، la dérivée ديال f plus la dérivée ديال g. هذه هي العملية الأولى ديال الجمع. كاين العملية الثانية دوزيام اوبيراسيون. اشنو عندي f la multiplication f fois g. دونك هنايا la dérivée ديال la multiplication اشنو كنديرو؟ كنشدو f كنديرو ليها la dérivée وكنخليو g ونزيدو ونخلو اف ونديريفيو كنديرو ليهم النوبه. يعني العمليه الاولى لا صوم لو تيرم الاول في المجموع كنديريفيو اف، وفي لو تيرم الثاني كنديريفيو جي. دونك هادو سون دي زوبيراسيون اللي خصكم تاخذوهم عن ظهر قلب وتاخذوهم بار كور باش تخدموا بهم في العمليات على لي ديريفي. دونك العمليه الاخرى هو ملي يكون عندي واحد الكويفيسيون مضروب في واحد الداله. دونك لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون هو كنخرج هذاك لو تيرم لاندا وكنديريفي اف كنضربو في اف. دونك الخطا اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال التلاميذ هو انه كيديريفي هاد لاندا هادي وسيغالا زيرو وفي الاخر كيخرج ليه هنا زيرو، وهذا خطا فادح خصنا نتجنبوه. دونك هذه هي العمليه اللي خصكم تحتاطوا منها. دونك كاتريامون اشنو عندي؟ الا كانت جي سي جي ديفيرون زيرو، دونك هاد 1 سور جي لا فونكسيون 1 سور جي لا ديريفي ديالها هو شنو هو كنديريفي جي بريم، كنديريفي هاد جي وكنحطها على الكاري ديالها افيك واحد سين موان اي سي. دونك ندوزو للعمليه الخامسه. دونك لوبيراسيون الخامسه هي الا كانت عندي فونكسيون على فونكسيون. دونك سي جي كذلك ديفيرون زيرو، دونك لا ديريفي ديال اف سور جي اشنو كنديرو؟
كنديرو بحال هاد العمليه ولكن بلا سوستراكسيون. كندير نديريفي اف ونخلي جي وندير لا سوستراكسيون ندير موان ونخلي اف ونديريفي جي وندير لو تور سور جي كاري. داكوغ. دونك العمليه السادسه هي هادي. دونك اشنو كيكون عندي؟ كتكون عندي واحد داله و على بويسونس واحد لونتيي n positif qui est différent de 0 et différent de 1. دونك باش ندير الاشتقاق ديال هاد الداله هادي، دونك اش كيكون عندي هو كندير n وكنحط لا فونكسيون على بويسونس n moins 1 وكنضربها في لا ديريفي ديال لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون sans puissance. العمليه السابعه الا كانت عندي هاد n appartient ل z étoile bien sûr z étoile ولا الا كان هاد n négatif. donc c'est la même chose. donc عندي f à la puissance n prime حتى هي نفس العمليه. كندير n f à la puissance n moins 1 fois f prime. العمليه الثامنه هادو خصكم تاخدوهم باغ كور. دونك الا كان عندي الراسين ديال واحد لا فونكسيون، بيان سور هاد لا فونكسيون اف خاصها تكون بوزيتيف. علاش؟ لانها على الانتيريور ديال لا راسين. دونك الا جيت ندير ليها البريم ديالها هي كناخذ الاشتقاق ديال اف وكندير نديفيزي باغ 2 فوا الراسين دو اف داكوغ. هادو هما لي زوبيراسيون خصكم تعقلوا عليهم مزيان. دونك غناخذوا دي زيكزامبل باش نكونكريتيزيو لي شوز كما كنقول دائما باش يبان لكم الامثله اللي غادي نخدموا عليهم. دونك المثال الاول غناخذ f de x est égal x3 moins 3x carré plus 1 sur 4. Donc il agit une dérivée de la fonction هذه. donc f' de x donc غنديريفي هاد الترم هذا. عندي دابا هنايا عندي ce sont des termes مجموعين بلا صوم. donc هنا عندي لا صوم. donc j'applique هاد القاعده الاولى. donc هي x3 prime plus moins 3x carré prime plus 1 sur 4 prime. دونك الشقاق ديال هاد لو تيرم هذا فين غادي يطيحني في الحاله ديال xn على بويسونس. يطيحني في الحاله ديال xn. دونك xn كما قلنا هي n xn moins 1. غادي نابليكي هنايا تعطيني هي 3 x 3 ناقص 1 هي 2 زائد هنايا عندي هاد الحاله هنايا هو لاندا فوا اف. دونك غادي ندير لاندا فوا اف بريم. دونك موان 3 فوا اكس كاري بريم موان 3 فوا اكس كاري بريم. غنطبق كذلك هذه غتولي عندي هي موان 3 فوا نزل هاد جوج فوا اكس على بويسونس 1. والاشتقاق ديال الثابته قلنا هو 0. دونك فينالمون غادي نلقى اف بريم دو اكس est égal à 3x carré moins 3 في جوج هي moins 6x plus 0 ما غنديرهاش. دونك هذا هو ديريفي ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك مثال اخر غادي ناخذو f de x est égal 5 sur x carré moins 1. donc il a غنديرو f' de x. اش غادي ندير f' de x à quoi égal. donc اش غادي ندير؟ donc كندير هاد القضيه اللي هي 5 فوا 1 sur x carré moins 1 بريم. يعني طبقت هاد القاعده الثالثه، يعني خرجت هاد الكونستونت هادي
وخليتها هنايا. دونك هنايا غادي يبقى ليا غادي نطبق الحالة الرابعة اللي هي هذه. دونك كيسكو جو في نحتفظ بخمسة وغادي ندير ديريفي ديال اكس كاري موان زان، اكس كاري موان زان ديريفي افيك واحد سين موان. دونك هنا لا ملتيبليكاسيون وكنجي كندير جي كاري. جي كاري هي عندي هنا جي في هاد الحالة هي اكس كاري موان زان لو تو كاري. دونك هنا شنو غادي تولي عندي؟ غتولي عندي هنايا الدالة المشتقة ديال اكس كاري هي 2 اكس والدالة المشتقة ديال موان زان هي 0. دونك هي 2 اكس غتولي عندي هي موان 10 اكس على موان 10 اكس على اكس كاري موان زان لو تو او كاري. دونك هذه هي الدالة المشتقة ديال اف دو اكس هي اف بريم دو اكس. ندوزو لمثال اخر. دونك مثال اخر اف دو اكس est égal x carré moins 1 le tout sur x plus 2. دونك في هذه الحالة غادي نطبق القاعدة رقم 5. دونك هذا f prime de x est égal f prime في هذه الحالة شنو عندي هي x carré moins 1 fois g اللي هي x plus 2 moins f هي x carré moins 1 و g هي x plus 2 prime. دونك لو تو هنايا على x plus 2 carré. دونك هنا جو ديريف عندي x carré moins 1 الديريفي ديالها هي 2x facteur de x plus 2 moins هنايا x carré moins 1 ما نقربش ليها والديريفي ديال x بريم بلس 2 هي 1 لو تو sur x plus 2 au carré. دونك إلا غندير هنايا لا ملتيبليكاسيون تولي عندي 2x carré plus 4x moins x carré plus 1 le tout sur x plus 2 au carré. دونك هنايا غتولي عندي هنايا اف بريم دو اكس فينالمون شحال غتولي عندي هي اكس كاري بلس 4x بلس 1 لو تو سور اكس بلس 2 كاري. دونك هذه هي اف بريم دو اكس. دونك كيبقى مسألة حساب واتونسيون في الحساب لا تزلوا لي شي موان ولا شي بلس لان لا ديريفاسيون غادي تحتاجوها في دراسة الدوال غادي تحتاجوها في بزاف د الحوايج. دونك الفو فيغ اتونسيون بوندون لو كالكول. ندوزو لمثال اخر. ناخذ مثال اخر دابا غادي نوبه شويه. غتكون عندي اف دو اكس هي الراسين ديال اكس كاري موان اكس. واحد المساله ردوا ليها البال هو دي دو اف. دونك هنا ما نهضروش على الدومين ديفينيسيون سيبوزون بانكم عارفين شنو كيفاش نديروا التعريف. غير للتذكير مثلا في هاد الداله هذه راه هي الراسين ديال هاد الداله كتساوي هي الراسين ديال اكس فاكتور دو اكس موان 1. دونك امتى تكون هذه ديفيني؟ دونك هنايا ديفيني في هذا المجال. يعني هنايا عندي دو راسين هو 0 اي 1. دونك اشاره ا كنقولوا هي خارج الجذرين. عندي 0 اي 1 اشاره ا خارج الجذرين يعني غادي تكون امتى تكون بوزيتيف. عندي اشاره ا هنايا هي واحد يعني هي اشاره واحد زائد. دونك دي دو اف هنايا غادي يكون هو موال انفيني 0 inclus bien sûr union 1 plus l'infini. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال هاد الداله هادي. دونك ندوزو ان شاء الله ندوزو الغرض اللي عندنا هنايا هو الاشتقاق.
دونك اف بريم دو اكس. دونك هنايا في هذه الحاله غنطبق الحاله الثامنه اللي هي هذه. دونك هنايا عندي الراسين ديال واحد لا فونكسيون. دونك جو ديريف هاد لا فونكسيون اللي هي ا لانتيريور. ديريفي ديال اكس كاري موان اكس هو 2 اكس موان 1. عاد نحط سور 2 راسين دو اف عندي هي اكس كاري موان اكس. دونك هذا هو الديريفي ديال هاد لا فونكسيون هادي. ندوزو لمثال اخر. مثال اخر هو f de x. ندوزو دابا شويه لي فونكسيون تريغونوميتريك. f de x est égal à tangente 4 de x. دونك هنايا في هاد الحاله اشنو غادي ندير؟ هنا كما كنقولوا ردوا البال لهاد الاس هذا، هاد لا بويسونس هادي خصنا تحطوها على لا طونجونت، ما نحطوهاش على اكس، سينو غادي تختلف لينا. راه هادي راه ديفيرون، هاد لا فونكسيون راه لي ديفيرون ديال طونجونت اكس 4. دونك غير باش تكونوا تردوا البال، الله يرحم الوالدين، الفو فيغ اتونسيون من هادي راه ديفيرون لهادي. دونك الا كان الاس هنايا راه ماشي هو الاس الا كان هنايا. دونك هذا غير للتذكير. دونك اف بريم هنايا دو اكس غنطبق الحاله السابعه اللي عندي اف على بويسونس، ولا الحاله السادسه لان عندي ان ابارتيان لمجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه هي ان. دونك هنايا كندير ننزل 4 وكنزل لا فونكسيون ديالي اللي هي طونجونت، ولكن على بويسونس كنقص الدرجه ديالها الاس غتولي هي طونجونت 3. فاكتور ديال ديريفي ديال طونجونت. شنو هو الديريفي ديال طونجونت؟ هو 1 بلس طونجونت كاري دو اكس. دونك هذه هي الداله المشتقه ديال هذه. دونك ندوزو لواحد المثال اخر. هذا مثال في شكل اخر. دونك تقدر يطرح لكم السؤال على الشكل التالي. دونك كالكولي ليميت ديال سينوس x moins 1 sur x moins p demi quand x tend vers p demi. دونك هنايا هذا راه ليميت، ولكن غادي نخدم بالاشتقاق. كي غندير ليها؟ دونك هنايا هذا راه هو بحال غنرجعوا للديفينيسيون. كنلاحظ بان هذا 1 هو السينوس ديال بي سور 2. دونك غادي ندير ايتيغال ليميت كون اكس طون فيغ بي سور 2 ديالاش؟ ديال سينوس اكس موان سينوس بي سور 2. لو تو سور اكس موان بي سور 2. دونك باغ ديفينيسيون شنو قلنا؟ هذا هو سينوس بريم ديال بي سور 2. دونك الديريفي ديال سينوس كما قلنا عندي الدائره المثلثيه هي هذه. دونك هنا عندي السينوس، وهنا عندي الكوسينوس، هنا عندي موان كوس، وهنا عندي موان سين. دونك الديريفي ديال سينوس كنمشي في اتجاه ديال عقارب الساعه كنلقاه هو الكوس. دونك اللي هو الكوس ديال بي سور 2. الكوس ديال بي سور 2 شنو هو؟ الكوس ديال بي سور 2. دونك كوس بي سور 2 كندير الاسقاط ديال هذه عندي بي سور 2، الاسقاط هنا هو 0. دونك ايتيغال 0. دونك هنايا في هذه الحاله كالكولينا لا ليميت بلا ديريفي، حيت رجعنا للتعريف ديال لو نومبر ديريفي. دونك جيسبر يكون هذا الكور عجبكم وكان مفيد، وما تنساوش تشتركوا معنا في القناه لمزيدا من الفيديوهات وتشجعونا كذلك باش الاستمراريه. وشكرا لكم. وفي الحصه المقبله ان شاء الله غادي نطرقوا الداله المشتقه من الرتبه ان. كذلك مهمه هذه غادي نركزوا عليها لانها غادي تهمنا في دراسه الدوال. وشكرا لكم والى اللقاء.